السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي، هذه رولما، ما على باليش كيف يسموها باللغة العربية الفصحى، لكن هذه رولما تجي كاين في الشاحنات ولا في السيارات، ولا هذه نتاع ال roule. هذه تجي في السيارة ال roule. شوف كيفاش دايرة، عندها هذه الكبيرة، وكاين هذه اللي تشد الزيت باش ما يخرج، ومن بعد هكا ومن بعد هكا تركب هذه. هذه سبب الضياع نتاعها. بزاف الناس اللي كي تضيع تسمعها دير فوف فوف فوف، ذاك الحس هذاك، ودير حس زف هذاك الصوت، يعني ضاعت. مناش تضيع هذه؟ هذه سبب الضياع تاعها الاولى، يعني كي تكمل la durée de vie نتاعها، يعني كي تعمل، كي تخدم بزاف، ça y est تكمل. والسبب الثاني هو انك كي يهز الكاميو ولا السيارة ترفد اكثر من الطاقة نتاعها. الكاميو ولا السيارة كي يرفد تقل اكثر من الطاقة نتاعه تضيع هذه. اذا عندك سيارة ولا عندك كاميو، يعني ارفد فوقها غير الطاقة نتاعها، ما ترفدش اكثر من الطاقة نتاعها، لان هذاك عندها تاثير سلبي على السيارة. السلام عليكم.